السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. رجعت لكم اليوم بوصفة جديدة تقليدية الناس كامل يحبوها، اللي هي بوزلوف لكن بطريقة مختلفة. هنا كما قلت لكم نوض الصباح خبط في قلبي بوزلوف. مانيش عارفه، تفكرت العيد الكبير ولا ما على باليش. دونك جي ديسيدي رحت شريت البوشي نتاعي وشريت راس بوزلوف مشوط ومنقي وكل شيء. زدت انايا كي جيت لهنا عاودت غسلته بالماء، حكيته بشويه ملح والخل، خليته شويه في هذاك الخل نتاعو، زدت عاود شللته وقطرته. شوفوا لهنا راه فريمون هايل. اذا هو راه كسرهولي فريمون هكا مغسول. دونك حنا واش راح نديرو الوصفه تاع اليوم، راح نديرو بوزلوف في الفوق مع لي بوم دو تير مع البطاطا. هي وصفه رائعه، يعني مختلفه شويه على الطريقه التقليديه، بصح صدقوني بنينه بزاف. انا سيتها في العيد الكبير وما كانش عندي الفرصه باش نصور. راكم عارفين التغنجيقه تاع العيد شويه تعبيتو، مي اليوم راني بلوز وحبيت ان نشارك معاكم هذه الوصفه تاع بوزلوف في الفرن مع البطاطا. اذا اول حاجه لازم نغلي البوزلوف نتاعي. دونك لهنا نحكم بيان سور اون كوكوت مينوت. انا نستعمل لا كوكوت مينوت باش نربح الوقت. اللي عنده قدره يطول شويه باش يطيب. دونك هنايا اللي تكون عندها كوكوت مينوت كبيره شويه على هذه تقدر تربد لها كلش. سينو دير على زوج خطرات، دونك دير على زوج خطرات، ولا دير دو كوكوت اللي عندها دو كوكوت كيما انا عندي دو كوكوت. اذا واش راح ندير معاهم، نعمرهم بشويه ماء وندير معاهم ثوم، شويه فلفل حار ووريقات تاع الرند، ملح فلفل كحل. وكاين يدير يجيب الغليه هذاك الماء، نشوف شويه الرغاوي نحي هذيك الرغوه وندير له قطيره زيت باش ما يفرلش. من هنا شوفوا البوزلوف تاعنا راه طاب. شوفوا هنا نفولو ديزوسي يعني نحولو العظام. دونك العظم هذا يطير وحده. شوفوا راه طاب فريمون مخ. نسيو نديزوسيوه شويه يبرد باش ما تنحرقوش. من بعد نقطعوه نخلوه دي مورسو شويه كبار، يعني ماشي صغار نحتفظوا بهم. بعد نجوزو نشوفوا التتبيله اللي رايحين نديروها. اذا هنا نحضروا التتبيله اللي نديروها، لا ماريناد اللي نديروها في البوزلوف تاعنا. اذا عندي هنايا مغرفه تاع طوماطيش مصبره، مغرفه صغيره تاع لا موطارد، وعندي راس توم كميه معتبره لان البوزلوف يستحق ثوم. والتوابل عندي فلفل احمر، قزبر، فلفل كحل والكمون. هنا الملح ما نضيفش باسكو راح نزيد لهاد العقده هذا بلوتو لهاد الماريناد راح ندير هذا الماء تاع وزلوف اللي طاب فيه، هو راه ديجا مالح راني صفيتو. دونك نخدم هاد التتبيله نتاعي. هنا نحطها فوق بوزلوف نتاعي، نخليه من الاحسن نوجدها من قبل، نديرها في فريغو وخليه تشرب هذاك البوزلوف يشرب المليح مليح التتبيله. واللي ما عندوش الوقت يديرها ديريكتومون. فوالا نسيت هنا نضيف لها شويه صبر معدنوس. هنا ورشه تاع قارص، اللي ما عندوش القارص يقدر يدير من غير فاخل. فوالا
اذا نخلي مغرفه ولا زوج من هاد التتبيله، باسكو راح نديرو بالبطاطا. نخلطو مليح، نديرو في الفريغو ساعه ولا نص ساعه حتى يتشرب مليح هذا كامل التتبيله. انا من الاحسن نستعمل يدي. ندخل مليح، فوالا. ندير بابي سيلوفان ونديرو في الفريغو. انا اونتر طون نحكم حبيبات تاع بطاطا، نقطعهم رقاق لهنا، نملحهم شويه، ندير لهم شويه زيت زيتون ولا زيت نورمال كيما تحبوا، ونخلطهم هكذا. فوالا، نغطيهم ونديرهم في الفوغ يطيبوا نص ديال هنا بلا ما ندير حتى ما. اللي ما عندوش هذا الغطاء يدير بابي الومنيوم. هنا التتبيله اللي خليتها شويه للبطاطا، نزيد عليها حبيبه طوماطيش صغيره، هنا الملح ومن بعد ذوقوا، راني ما درتش الملح، درت اونيكمون التوابل. وهنا اللي ما عندوش بروبليم دو كوليسترول ولا يقدر يزيد هذيك المرقه اللي الصوص اللي طاب فيها البوزلوف. انا باه ما تجينيش ميدوم بزاف هذا لو بلا، نضيف عليه شويه ما برك هكذا، غير شويه. فوالا، ونسقي به كامل هذيك لا بوم دو تير بطاطا اللي راهي طايبه نص طياب، وتزيد تكمل بعد مع البوزلوف في الفوغ. هنا بعد ما طابت البطاطا نص طياب، نحكم هذيك التتبيله اللي زدت لها شويه طوماطي شويه ما، نفرخها على البطاطا. فوالا، حتى تشرب مليح هذيك البطاطا، تستكملها مزيان. الريحه ما عندي ما نقولكم. نحكم هذاك البوزلوف نتاعي، هنا راه برد ليك باسكو درتو في الفريغو، نحط لي مورسو هكذا. انا ما درتوش كامل، خليت شويه باسكو البلا هنا شويه صغير. فوالا، ودركا نعاود نرجعو للفوق باش يتحمر. هنا ما نغطيش، دونك تقريبا البطاطا راهي قريب طيب، هذا راه طايب. توتي بريسك توتي، يعني كلشي راه طايب. دونك نزيدو غير هذا باش يتحمر لهنا، يجي مجمر تري بيان. نديرو في الفوق ونعاود نخرجو، نتلاقاو في طبق التقديم. هذا هو طبق نتاعنا اللي هو بوزلوف في الفوغ بالبطاطا. اذا انا هنا زدت له رويز حار، وديجا لاصوص راهي ديجا حويره، زدت له راس حار. دونك لمحبين الحار صدقوني الوصفه هذه بنينه بزاف، مختلفه شويه على الطريقه التقليديه. وراني درت لكم اليوم كشغل جبت لكم بنة العيد الكبير. اذا شهيتكم بالصحه والهنا حباباتي، نتلاقاو ان شاء الله في فرصه اخرى. اذا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تشجعونا بلي لايك وبالاشتراك اذا كنتوا تشوفوا القناه لاول مره. اذا بقاو على خير.